السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل تربو. التربو ده انا هوضح لكم ازاي ننفذه لاي مقاس واي سن، سواء للبناتات الصغيرين او للكبار، وهوضح لكم بالتفصيل. بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل التربو. ودلوقتي هبدأ أشرح لكم طريقة عمل التربو. بالنسبة للأدوات اللي هستخدمها، أنا هستخدم خيط صوف متوسط السمك، هشتغل بيه على فتلتين علشان محتاجة التربو بتاعي يبقى كبير. تمام. وفي نفس الوقت محتاجة ان الخيط بتاعي يبقى كبير، فتلته سميكة. لو انتي الفتلة بتاعتك سميكة هتشتغلي على فتلة واحدة بس، انما لو متوسطة السمك هتشتغلي على فتلتين زي ما انا بشتغل كده، انما لو رفيعة هتشتغلي على 3 فتلات على حسب الخيط المتاح عندك. تمام. وهستخدم ابرة مقاس 6 مليمتر. تمام. هنبدأ دلوقتي علشان ننفذ التربو ده. هنبدأ ازاي؟ هوضح لكم انا. بنبتدي من اسفل التربو، مش بنبتدي من فوق، لا بنبتدي من تحت. من الكمر بتاع التربو. هنعمله ازاي؟ هرتفع ب4 غرزة سلسلة. ادي 1 2 3 4. تمام. وبرتفع بعد ما ارتفعت ب4 غرزة سلسلة كده بالشكل ده، هرتفع ب2 سلسلة ارتفاع، وباخد لفة على الابرة وبنزل في الغرزة، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة. تمام. واللي بعدها غرزة عمود بلفة كمان كده 2، واللي بعدها كده 3 اهو. خيط البداية دخل معايا كده، ادي كده 3، ادي كده 4، كده 4 غرزة عمود بلفة كونتهم. طيب انا هشتغل ازاي بعد كده؟ ده الكمر او اطراف التربو بتاعتي. انا محتاجة مش محتاجة ارتفاع اكتر من كده، طبعا انتي على حسب الارتفاع اللي انتي حباه. يعني ممكن تعملي 6 سلاسل او 8 سلاسل او كمان 10 سلاسل على حسب الارتفاع اللي انتي حباه. فانا ما بحبش الكمر او اطراف التربو تبقى عريضة قوي. تمام. عشان كده اشتغلتها على 4 سلاسل. هعمل ايه بعد كده؟ برتفع ب2 سلسلة وبلف القطعة كده عندي بالشكل ده. تمام. وبشتغل هشتغل في الحلقة الخلفية من الغرزة، بدخل فيها وبعمل غرزة عمود بلفة، وباخد لفة على الإبرة وبنزل في الغرزة في الحلقة الخلفية من الغرزة، وبعمل غرزة عمود بلفة كمان. ادي 2، واللي بعدها كده 3، ادي كده 4. كده كونت ال4 غرزة عمود بلفة بتوعي. طيب انا برتفع بالاسطر بنفس الطريقة، برتفع ب2 سلسلة وبلف القطعة كده بالشكل ده، وبشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة، بس الحلقة الخلفية من الغرزة بدخل في الحلقة الخلفية كده بالشكل ده، وبعمل فوقيها غرزة عمود بلفة. ادي كده 4، بدخل في الحلقة الخلفية وبعمل الغرزة بتاعتي. طيب انا برتفع بالقصر لحد ما بوصل لايه بالظبط؟ لحد ما بوصل لدوران الراس للشخص اللي احنا هنعمله التربو دوت. يعني انا بالنسبة لي هحتاج مقاس دوران الراس بتاعي من 48 ل50 سنتي على حسب السطر اللي بنقف عنده. تمام. التربو ده انا هعمل له من سن، يعني من سن 16 17 سنة فيما فوق. يعني ممكن يلبس ل 30 35 سنة، يعني بيلبس على حسب مقاس دوران الراس للشخص اللي احنا بنعمل له التربو ده. تمام. فهرتفع بالاسطر لحد ما بوصل لطول الجزء بتاعي بيبقى من 48 ل50 سنتي. برتفع ب2 سلسلة وبلف القطعة كده بالشكل ده، وبشتغل في الحلقة الخلفية من غرزة، فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة كده بالشكل ده.
انا كده وصلت للمقاس اللي محتاجاه. وفي حاجة حبيت اوضحها لكم، ان احنا ناخد بالنا من ان الكروشيه بيكبر معانا وبيمط معانا بما يعادل 2.5 سنتي. طيب احنا هنعمل ايه بعدها كده؟ هنشتغل ازاي؟ هنيجي نقفل القطعة دي علشان نشتغل بعد كده في شكل دائري. هنقفلها ازاي؟ بعد ما بنكون الجزء بتاعنا ده، بدخل كده في الغرزة اهو، والغرزة المقابلة ليها على طول بالشكل ده، وبقفل بغرزة حشو. تمام، ادي الغرزة والغرزة المقابلة ليها، وبقفل بغرزة حشو، وادي غرزة والغرزة المقابلة ليها كده بالشكل ده وبغرزة حشو، وادي غرزة واخر، ادي الغرزة اللي قبل الاخيرة، وادي غرزة كده واخر غرزة الغرزة المقابلة ليها بالشكل ده، وبقفل بغرزة حشو. تمام. طيب انا كده قفلت القطعة بتاعتي. كده ظهر القطعة هلفها كده بالشكل ده علشان نشتغل على العدلة بتاعة القطعة. طيب احنا هنشتغل ازاي بعد كده؟ هنشتغل غرز حشو. ازاي؟ برتفع بغرزة سلسلة، وبشتغل فوق كل غرزة تقابلني غرزة حشو، واللي بعدها كمان غرزة حشو اهو. فوق كل غرزة غرزة حشو بنشتغل لحد ما بنوصل لنهاية السطر. السطر الاول بس اللي احنا بنشتغله من غرز الحشو، انما الاسطر اللي بعد كده بنشتغلها من غرزة النص عمود. وممكن لو كمان لو حابة تشتغليها بغرزة العمود بلفة، اوكي مفيش مشكلة، بس انا برجح الغرزتين دول، يا اما غرزة الحشو او غرزة النص عمود على حسب ما انتي حابة. بالشكل ده فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما بوصل لنهاية السطر. هكمل بنفس الطريقة لحد ما بوصل لنهاية السطر، وبعد كده هرجع لكم اوضح لكم هنكمل باقي التربو ازاي. وصلت كده لنهاية السطر زي ما وضحت لكم. فوق كل غرزة غرزة حشو بنعمل ايه؟ بدخل في السلسلة اللي ارتفعتها بتاعة الارتفاع، وبقفل كده بمنزلقة علشان انهي السطر بتاعي، وده كان بداية التربو. طيب احنا الاسطر اللي بعد كده هنشتغلها ازاي وكام سطر بالظبط او بالمقاس كام بالظبط؟ هرتفع ب2 سلسلة، وهشتغل من غرزة النص عمود فوق كل غرزة حشو غرزة النص عمود بالشكل ده، نص عمود. الغرزة اللي بعدها كمان اهو، كل غرزة حشو غرزة نص عمود. غرزة النص عمود ازاي؟ ان انا باخد لفة على الابرة وبنزل في الغرزة وباخد لفة واطلع من الغرزة، بتكون عندي 3 حلقات على الابرة. ناخد بالنا دي 3 حلقات، كل حلقة بخيطين علشان انا بشتغل على فتلتين. تمام، 3 حلقات على ابرة، وباخد لفة واطلع من ال3 حلقات كده بالشكل ده، وبكرر نفس الخطوة لحد ما بوصل لنهاية السطر، وبرتفع بالاسطر. طيب انا هرتفع بكام سطر بالظبط وهرتفع بالاسطر قد ايه؟ انا بالنسبه لي المقاس اللي انا بشتغله هحتاج ان انا طول الايس كاب العادي، طول الايس كاب العادي بيبقى معايا من 23 ل 25 سنتي. فانا علشان ده تربو، التربو بيبقى متهدل كده من ورا، يعني طويل من ورا، بيبقى بحتاج ان انا اكبر بما يعادل 5 سنتي. يعني انا هرتفع لحد ما طول التربو بتاعي يبقى 30 سنتي. اوكي، اي تربو بنعمله بنكبر بما يعادل 5 سنتي عن المقاس المطلوب. يعني ده كده ارتفاعه 7 سنتي بالظبط. هرتفع بالاسطر لحد ما بوصل ل30 سنتي، وهنرجع مع بعض نقفل التقفيلة النهائية للتربو بتاعتنا اهو. باخد لفة على الابرة وبنزل في الغرزة بالشكل ده، واخد لفة واطلع من الغرزة، واخد لفة واطلع من الحلقات اللي عندي بالشكل ده اهو. فوق كل غرزة غرزة نص عمود لحد ما بوصل لنهاية السطر.
أنا كده وصلت للطول زي ما وضحت لكم إزاي. هنبدأ دلوقتي مع بعض بعد ما وصلنا للطول. بابتدي أقص الخيط وباجيب إبرة التنظيف وبامرر الخيط كده بحيث إن القطعة دي تبقى معانا، قطعة الخيط اللي إحنا قصيناها تكفي إن إحنا نقفل بيها التربو. تمام. هنبدأ نعمل إيه دلوقتي؟ باجي كده هو التربو من فوق كده بالشكل ده، باجي في الأطراف دي باروح جاية ممررة الإبرة كده على أطراف الخيط بالشكل ده كده. أنا كده بعد ما مررت الخيط كله على أطراف الغرزة بالشكل ده، هابتدي دلوقتي أشد الخيط كده بالشكل ده بحيث إن هي الجزء ده يبقى يتقفل معايا أهو. بنشده جامد وبعد كده بنبدأ نثبت بالإبرة، بنخيطها كده. بيبقى الشكل النهائي للتربو معايا بالشكل ده، وده الشكل النهائي للتربو. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل التربو. ودلوقتي وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل التربو بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي اللينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.